يلا، انا هو مول هاد الشركه، وباش تخدموا معايا خاصكم تجاوبوني على هاد السؤال: 2 زائد 2 تساوي 5، واش صحيح ولا خطأ؟ سعادة المدير، 2 زائد 2 راه حاجة باينة كتساوي 5. الا حاولنا نديرو واحد الدراسة socio اقتصادية واجتماعية ونفسية للسؤال ديالك، فغادي نلقاو جوج ديال الاجوبة لا ثالث لهما. الجواب الاول كيميل شوية للنفس الحارة والمبادئ والاداب والصواب والاحترام والنعم التربيه، وكيميل شوية ديال المنطق والواقع، وكيميل شوية ديال sciences maths، فالجواب هو 4. وإلا حاولنا نشوفوا هذا الجانب هذا، فالجواب هنا كيميل شوية لعلم الحزقه، العلم شوميرا اللي كيتقرا 5 سنين للفوق، وعنده واحد الجانب ديال عندك 25 عام، 30 عام، لا خدمة لا ردمه، لا مراة لا مستقبل لا والو، وفيه واحد شوية الجانب النفسي، خصوصا الاكتئاب بسبب هادشي كامل اللي قلت لكم. فبحكم الظروف ديالي فانا كنختار الجواب اللي هنا اللي هو 5، مع كامل احتراماتي لك استاذي. فالمنطق والواقع وال mathématiques تيقول 2 زائد 2 تساوي 4، ماشي 5. Monsieur le directeur، عندي لك واحد السؤال وما ديرش مني قلة الصواب. علاش اختاريتي المترشح الاول والثاني والثالث ما اختاريتيش، مع العلم الجواب الصحيح كان عند الثالث؟ اسمعني مزيان يا هاد المكلخ، المترشح الاول كذاب، وهذا النوع مطلوب في الخدمه، والمترشح الثاني كذاب وذكي، وهذا النوع مطلوب بزاف في الخدمة وعزيز عليا انا شخصيا. اما المترشح الثالث معقول وولد الناس وما عندوش مع الكذوب، وهذا النوع ما عنده ما يدير عندنا في الشركه، حيت ما غاديش يسمع الهضرة اللي غادي نقولوا ليه وما مطلوبش في الخدمه. وقول لي انت، 2 زائد 2 تساوي 5، واش صحيح ولا خطا؟ وهو مع كامل احتراماتي سعادة المدير، راه تبارك الله انت يا قاري وواعي وتبارك الله واصل لواحد المقام اللي كبير. واش انا ياك قد هكا وانت تبارك الله اللي قد هكا ونقول لك الجواب ديالك خطا؟ اسيدي، 2 زائد 2 تساوي 5، وكلامك هو الكبير. وانت من النوع اللي منافق ولحاس الكابا، وهذا النوع مطلوب في الخدمة وعزيز عليا شخصيا.